لو بتحب النبي ما تقلبش الفيديو. لو بتحب النبي بجد اسمع الفيديو ده للاخر. ده انا بقول لك احب سيدنا النبي، ده نبيك وشفيعك يوم القيامه، نبيك اللي كل الانبياء يوم القيامه هيقولوا نفسي نفسي، الا هو صلى الله عليه وسلم هيقول امتي امتي. كل ده عشان يطمنك ويقول لك ما تخافش، انا معاك وشفيعك. اوعى تقلب الشاشه قبل ما تاخد مني الدعوه دي، دعوه محبه في رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأمن عليك لا تعمل شير للفيديو عشان الكل يصلي على الحبيب سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ده أقل حاجة تقدمها لنبيك وحبيبك في زمن الفتن. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم إن ربنا يرزقك زيارة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وزيارة بيت الله الحرام. يا رب كل من يشاهدني الآن وشارك الفيديو ده ويذكر إخواتنا بالصلاة على الحبيب سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ارزقه يا رب بزيارة النبي صلى الله عليه وسلم. يا رب ارزقه بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. يا رب ارزقه برؤية النبي في المنام صلى الله عليه وسلم. يا رب ارزقه شربة هنيئة من يد النبي صلى الله عليه وسلم لا يظمأ بعدها أبدا. يا رب اعطيه العمر الطويل، يا رب يرزقك الرزق الكتير، يا رب يعطيك السعادة والرزق الزيادة، يا رب ما يقطعلكش إعادة أبدا أبدا. يا رب بارك فيك وفي كل حبايبك، ربنا يكبر بخاطرك، ربنا يسترك ويحفظك ويحميك ويحبب خلقه فيك.